السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. إن شاء الله في الفيديو ده أصدقائي هتكلم عن موبايل من أوبو في الفئة السعرية الاقتصادية العليا، وهو الأوبو A59 5G. هنعرف كل شيء حرفيا عن الموبايل، وهنعرف إذا كان يستحق الشراء ولا لأ. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم اولا بالمواصفات العادية للاوبو A59 5G، والبداية مع التصميم. الموبايل يا اصدقائي مصنوع من خامات بلاستيكية سواء الظهر او الاطار الجانبي، والواجهة الامامية طبعا مصنوعة من الازاز. والموبايل مقاوم لرذاذ الماء والغبار بتقييم IP54، وسمك الموبايل 8.1 مللي، والوزن 187 جرام. الحقيقة التصميم رائع وشيك، وكمان الوزن والتخانة مناسبين مفهومش اي مشاكل. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 4G و5G، وبيدعم تركيب كارت ميموري علشان تزويد المساحة الخارجية. والموبايل بيدعم بصمة الاصبع موجودة على زر الباور، وبيدعم بصمة الوجه او خاصية التعرف على الوجه. والموبايل بيدعم خاصية الاوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشة خارجية، وبيدعم خاصية NFC في بعض الدول او بعض الاسواق، وبيدعم مدخل سماعات الاذن، وبيدعم مقياس التسارع وتقارب البوصلة، وبيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات، وبيدعم تشغيل الصوت والفيديو باكتر من صيغة. اما نظام التشغيل اندرويد 13 مع واجهة كولور او اس 13.1. دي المواصفات العادية اللي موجودة في الاوبو A59 5G. نيجي بقى للمواصفات الرئيسية واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل وبتحكم على الاداء. واولا البطارية، واللي بتكون بسعة 5000 ملي امبير، وشاحن سريع بقوة 33 واط هيشحن 52% في 30 دقيقة بس، ومنفذ الشحن تايب سي. البطارية قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات طوال اليوم، سواء كنت بتلعب على الموبايل او بتستخدمه في الاستخدامات العادية زي الانترنت او مشاهدة الفيديوهات او الصور. البطارية بتقدم اداء قوي مفهوش اي مشاكل. اما مساحة تخزين الاوبو A59 5G، الموبايل باصدارين: الاصدار الاول رام 4 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت، والاصدار الثاني رام 6 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت. وطبعا الموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري علشان تزويد المساحة الخارجية. نيجي بقى لشاشة الموبايل، واللي بتكون من نوع الاي بي اس LCD بحجم 6.5 بوصة بجودة ال HD بلس بدقة 720 بكسل في 1612 بكسل، وكثافة بكسلات 269 بكسل لكل بوصة. والشاشة بتدعم معدل تحديث 90 هرتز هيفرق في سرعة الاستجابة. أما معدل السطوع 600 شمعة، والشاشة بتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة رغم انها اقتصادية ولكن هتقدم اداء كويس في كل الاستخدامات، سواء في الالعاب الخفيفة او حتى في الالعاب التقيلة اللي الرسومات بتاعتها بتكون عالية زي لعبة بابجي او كول اوف ديوتي او فري فاير. الشاشة هتقدم اداء كويس، وعلشان تضمن اداء افضل قلل اعدادات اي لعبة قبل ما تبداها. والشاشة في الاستخدامات العادية او التصفحات العادية زي الانترنت او مشاهدة الفيديوهات او الصور بتقدم اداء كويس مفيهوش اي مشاكل، والوانها متناسقة. واللي بيفرق في سرعة الاستجابة للشاشة معدل التحديث 90 هرتز. اما عن اداء الموبايل، المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. المعالج يا اصدقائي من شركه ميديا تك ديمنسي 6020 ثماني النواه بدقه تصنيع 7 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقه. اما المعالج الرسومي مالي جي 57، المعالج هيقدم اداء كويس في كل الاستخدامات، سواء كنت عايز الموبايل في الالعاب او حتى في الاستخدامات العاديه. المعالج بيقدم اداء سريع وسلس بالنسبه لفئه الموبايل السعريه. نيجي بقى لكاميرات الاوبو A59 5G. واولا الكاميرا الاماميه، واللي بتكون بدقه 8 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.2، وبتدعم ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجوده الفول اتش دي بدقه 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 اطار في الثانيه. الكاميرا الاماميه هتقدم اداء عادي من حيث الجوده والالوان، اداء لا يرتقي للجيد ولا هيكون ضعيف، هتقدم اداء متوازن. اما الكاميرات الخلفيه في الموبايل بتكون كاميرات مزدوجه مع فلاش ليد. الكاميرا الاولى والاساسيه بدقه 13 ميجا بكسل بفتحه عدسه 2.2، والكاميرا الثانيه بدقه 2 ميجا بكسل للعزل والبورتريه بفتحه عدسه 2.4. طبعا الكاميرات الخلفيه بتدعم اوضاع ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتصوير الليلي والالتقاط المتتابع والمؤقت الذاتي ووضع اشاره الكاف. وطبعا بتدعم وضع التجميل وتصوير الفيديوهات بجوده الفول اتش دي بدقه 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 اطار في الثانيه. الكاميرات الخلفيه هتقدم اداء جيد من حيث الجوده والالوان، هتاخد صوره رايقه وواضحه رغم ان الكاميرا الاساسيه بدقه 13 ميجا بكسل، ولكن هتقدم اداء كويس. وده طبعا بيرجع لاداء المعالج في المقام الاول، لان المعالج هو المتحكم في كل شيء حرفيا. اما الوان الاوبو A59 5G، الموبايل بلونين بالاسود والذهبي زي ما هو واضح قدام حضراتكم. نيجي بقى لمحتويات علبه الاوبو A59 5G. بيكون موجود في العلبه الموبايل وعليه سكرينه من الشركه، وموجود راس الشاحن بقوه 33 واط، وكابل يو اس بي تايب سي، وموجود في العلبه جراب لحمايه الموبايل ودبوس معدني لاستخراج شريحه الاتصال وكارت الميموري، وموجود في العلبه كتيب التعليمات او دليل البدء السريع وشهاده الضمان.
ده بالنسبة لمحتويات علبة الأوبو A59 5G. نيجي بقى للخلاصة واللي من خلالها هتعرف إذا كان الموبايل يستحق الشراء ولا لأ، هيقدم قيمة مقابل سعر ولا لأ. من الآخر كده يا صديقي العزيز، الموبايل من الموبايلات الكويسة في الفئة السعرية الاقتصادية، وهيقدم أداء كويس في كل الاستخدامات، سواء كنت عايز الموبايل في الألعاب أو في الاستخدامات العادية أو في أي استخدام أنت عايزه. يدعم خدمات ال 5G مع مواصفات كويسة نسبيا ويستاهل الفلوس اللي انت هتدفعها فيه. نيجي بقى لاخر حاجه ودي اللي هنهي بيها الفيديو، وهي سعر الاوبو A59 5G. هقول السعر بالدولار وفي بعض البلدان العربيه، ولو انتوا حابين تعرفوا السعر باي عمله سيبوا لي تعليق وهرد عليكم فورا. سعر الموبايل بالنسبه للنسخه الاولى رام 4 جيجا وذاكره تخزين 128 جيجا بايت بحوالي 180 دولار امريكي، يعني بالمصري 5560 جنيه. وطبعا السعر في مصر هيختلف بسبب الازمه الاقتصاديه. اما سعر الموبايل بالسعودي 675 ريال، وبالمغربي 1810 درهم، والسعر بالعراقي 235635 دينار. اما سعر النسخه الثانيه رام 6 جيجا وذاكره تخزين 128 جيجا بايت بحوالي 205 دولار امريكي، بالمصري 6325 جنيه. وطبعا الموبايل سعره في مصر هيختلف. اما سعر الموبايل بالسعودي 765 ريال، وبالمغربي 2030 درهم. واخيرا السعر بالعراقي 268360 دينار. ده سعر الموبايل بالدولار وفي بعض البلدان العربيه للنسختين. زي ما قلت لكم يا اصدقائي، لو حابين تعرفوا السعر باي عمله سيبوا لي تعليق وهرد عليكم فورا. وحاجه مهمه جدا لازم تعرفوها، السعر قد يختلف بالزياده او النقصان على حسب الدوله او على حسب الاسواق. وبس كده. يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك، لايك للفيديو ومتابعه للصفحه. في النهايه ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديوهات جديده ان شاء الله. سلام.